الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا زلنا بتوفيق الله عز وجل ومنه علينا مع سيدي عبد الله الحداد في كتابه النفيس الفصول العلمية والأصول الحكمية. وصلنا إلى الفصل 15 يقول فيه الشيخ: أجمع العلوم وأنفعها وأصحها وأوضحها ما كان هو الأقرب والأشبه بالعلوم المشروحة في كتاب الله تبارك وتعالى في سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. بعد أن تحدث الشيخ عن أهمية العلم في العمل، وأن الذي يقوم العمل هو العلم، بل إن المؤمن مطالب أن يعلم ذات ربه ما يجب لله تبارك وتعالى من الصفات، فاعلم أنه لا إله إلا الله. فقال الشيخ: أجمع العلوم وأنفعها وأصحها وأوضحها ما كان هو الأقرب والأشبه بالعلوم المشروحة في كتاب الله تبارك وتعالى في سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. كأن الشيخ رحمه الله في هذه الجزئية ينبهنا بأن طالب العلم وأن السالك إلى الله تبارك وتعالى لابد أن يعلم، لابد أن يتربى عند عالم، وأن يزاحم العلماء وأن يتأدب مع العلماء، وأن يعظم العلماء، وأن يقدس العلماء، وأن يحترمهم، وأن يبجلهم، وأن يعزرهم، وأن ينصرهم، وكذلك أن يجلس إليهم، ثم يجعل برنامج في الأولويات. الأهم ما يقربك إلى الله تبارك وتعالى وما هو مذكور في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والذي يكثر ذكرها وتكرارها فيها. ذلك مثل العلم بالله تبارك وتعالى وصفاته وأسمائه وأفعاله، والعلم بأمر الله تبارك وتعالى، علم التوحيد. هذه من المسائل المهمة التي لابد أن يعرفها سائر، لا يكون جاهلا بعقيدته وبعقيدة أهل السنة والجماعة وما يجب لله تبارك وتعالى من الصفات، وما يستحيل أن يوصف الله تبارك وتعالى به، وما يجوز أن يوصف الله تبارك وتعالى بالجاهل في حقه. كذلك ما يتعلق بالنبوات بالأنبياء عليهم الصلاة والسلام، صفة الخلق، ما يجب للأنبياء أن يوصف بهم. بعض العوام يعتقد أن النبي يعصي، وأن النبي يخطئ، وأن النبي تصدر منه المعصية. والمقرر عند أهل السنة والجماعة أن الأنبياء معصومون عن الكبائر وعن الصغائر، بل ويفصلون ويقولون بل إن الأنبياء منزهون حتى عن ارتكاب المكروه، بل حتى ارتكاب خلاف الأولى، هم منزهون حتى أن يرتكبوا خلاف الأولى. وكل ما ورد من النصوص المتشابهة التي ظاهرها المعصية كلها مؤولة مصروفة عن ظاهرها، والعلماء فسروا فيها. إذن طالب العلم حتى لا يقع في الشبهة، لأنه ما يعتري القلب من الأمراض على نوعين: مرض إما هو في الشهوة، شهوة تدعوك إلى الزنا، تدعوك إلى السرقة، تدعوك إلى التكبر، تدعوك إلى الغرور، تدعوك إلى الاستعلاء أو إلى غير ذلك، أو الشبهة التي تكون في التوحيد وفي الاعتقاد، لأن يكون اعتقادك ناقص في ذات الله، وأنت تعتقد لله جسمية والعياذ بالله، أو أن تصف الله تبارك وتعالى بما لا يصح أن يوصف به من صفات النقصان، من صفات الأغيار. كذلك أن تصف النبي بما لا يصح أن يوصف به، أو أن تثبت سمعيا لم يثبت به لا في كتاب ولا في سنة صحيحة. هذه كلها لابد أن يعرفها طالب العلم يسأل الله تبارك وتعالى عن ما يتعلق بذات الله تبارك وتعالى وأفعاله، والعلم بأمر الله تعالى، وذكر ما يقرب إليه من الأوصاف، ما يقربك إلى حضرته سبحانه وتعالى. هذا علم نافع، العلم الذي يقربك إليه سبحانه وتعالى. لذلك ربنا تبارك وتعالى قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أي أنكم لا يمكن أن تلازموا التقوى إلا تصاحبوا الصالحين. اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، لأن صحبة الصادق صحبة الصالح كما قال السلف: والله ما أفلح من قد أفلح إلا بصحبة من قد أفلح. الصحابة لو لم
يصاحبوا رسول الله هل أفلحوا؟ لم يفلحوا. والتابعون لهم بإحسان ما أفلحوا إلا بصحبة سادة الصحابة رضي الله عنهم. هكذا كابر عن كابر، كابر عن كابر حتى تصل السلسلة إلى سيدنا وحبيبنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وذكر ما يبعد عنه من الأوصاف. هناك لما يسمى كما قال أبو حامد الغزالي في كتابه الإحياء، الكتاب العظيم الذي قيل عنه من لم يقرأ الإحياء فليس من الأحياء، من لم يقرأ الإحياء فليس من الأحياء. فذكر في كتابه قسمه، ذكر المنجيات وذكر المهلكات، قسم الكتاب أقسام. المنجيات صفات المنجية الصبر والحلم والفتوة وحب الله وخشية الله والتوكل واليقين والرضا عن الله إلى غير ذلك. ثم ذكر المهلكات من التكبر، من الغرور، من العجب، من حب الدنيا، من حب النفس إلى غير ذلك من الأمراض. هذه المهلكات وهذه المنجيات. هذه تضربك إلى حضرته وهذه تبعدك عن حضرته سبحانه وتعالى، وقد تطردك من حضرته سبحانه وتعالى. والأعمال وذكر ما يقرب إليه من الأوصاف الصفات التي يتحلى بها الإنسان التي تقرب إلى الله. لذلك أحد المشايخ قال لك أنا درست القرآن وإن وجدت إن الله يحبه إن الله يحبه إن الله يحبه إن الله يحبه، هذا يقرب إليه. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين، حتى يعطى ربي طريق للوصول إلى محبته. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. زيد شو هذه الآية؟ إن الله يحب إن الله يدافع عن الذين آمنوا. في السنة النبوية كثير هذا. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص إلى غير ذلك. قال فوجدت أن كل هذه الصفات كلها متعلقة في المنجيات تقربك إلى حضرة سبحانه وتعالى. الطائع هناك مجال ليزداد محبة على محبة، تقربا إلى الله سبحانه وتعالى. حتى العاصي بالتوبة إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ثم قال وذكر ما يبعد عنه من أوصاف الأعمال والعلم بالمعاد والرجوع إلى الله تبارك وتعالى وما فيه من الأحوال والأهوال. الأمور السمعية التي وردت إلينا عذاب القبر والصراط والمحشر والميزان والحوض وغير ذلك من أهوال يوم القيامة. لذلك درسنا الإنسان تصلها في هي مفصلة في كتب التوحيد والعقيدة من الأحوال والأهوال. ووصف الجنة هي دار السعداء، يصف الجنة يترغب إليها والنار هي دار الأشقياء والعياذ بالله. وهذه العلوم هي أصول العلوم كلها ومقصودها ولبابها. هذه العلوم تقربك إلى حضرته سبحانه وتعالى، هي المقصودة، لأنه هي لب العلوم كلها، كله العلوم كلها. أنت لا تدرس النحو، تدرس الصرف أو تدرس البلاغة أو تدرس المنطق، هذه تسمى علوم الآلة. هذه آلات لفهم النصوص الشرعية، لفهم النصوص الشرعية. ثم أنت لما تدرس المصطلح وتدرس الأصول تدرس الفقه، الفقه من أين أخذ؟ كله مصبت في كتاب الله ومن سنة رسول الله، من إجماع العلماء، من القياس. والقياس من أين أخذ؟ في كتاب الله ومن سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وقف على ذلك. إذن اللباب كله يرجع إلى هذا. ثم قال وكثرة النظر فيها تثمر مزيد الإيمان واليقين بالله وبرسوله وباليوم الآخر، وتحث على لزوم الطاعة والعبادة لله تبارك وتعالى. لذلك الإنسان يعيش مع كتاب الله، يكون عنده ورد قرآني مع كتاب الله، يكون عنده ورد في السنة النبوية، يدرس شوية النسائي، شوية أبو داود، شوية الترمذي، شوية البخاري، شوية الصالحين، شوية أذكار النووية، شوية وهكذا. كل يوم يقرأ حديثين، تقرأ كلام رسول الله، هذه أنفاس رسول الله. تقرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم فهي أنفاس رسول الله. أنت تعيش مع رسول الله. هذا لما تقرأ القرآن تعيش مع الله، فأنت في حضرة الله، في حضرة المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. وكذلك تنظر في قصص الصالحين. الإنسان كل يوم ولو يأخذ قصة كرامة من كرامات الأولياء، أو يذكر تراجم العلماء، القاسم الجنيد أو الكستري أو السيد السقطي أو المحاسبي أو عبد القادر الجيلاني أو سيدي الحسن الشاذلي أو سيدي العربي الدرقاوي أو سيدي عبد الله الحداد أو سيدي محمد عبد الرحمن الأزهري أو سيدي علي الحملاوي أو سيدي محمد الكبير أو سيدي الحسان. وهذا قصة ذلك تقرأ ترجماتهم تعرف هؤلاء كيف يعيشون، كيف هي حياتهم، تقارن نفسك بهم، شو أنت وراك وما وراك.
وعشت مع الله تعالى طلع بزنس، طلع ريال دور، طلع دولار، شتان. إذن هذا يجذبك إلى أن تتشبه بهم، فتشبهوا بهم إن لم تكونوا مثلهم، فإن تشبه بالكرام فلا. قد تنظر إليهم، تنظر. العلماء قالوا ولو كل يوم خلاص أصحاب من الصفحات، حتى لو تقرأ أشعارهم، حتى أشعار أهل الله، لو تقرأ ديوان مصطفى العلوي ولا ديوان بطل الحداد ولا ديوان بن الفارض، رأيت ديوان دواوين أهل الله، هذه عندها صولة، هي أدوية للقلب. لأن هؤلاء لما قالوها متجردون، كلامهم يوصل بشر للقلب، كلامهم يوصل بشر للقلب. تقرأ بيتين سبحان الله، تقول ما هذا الكلام؟ كلام من الله، كلام من الله. حتى بعضهم لما تقرأ حكمة عطائية السكندري، قال بعضهم الإمام أحمد الزروق يقول لو جاز أن يصلى بغير القرآن لجاز أن يصلى بعطاء الله بالحكمة. لو كان جاي في الشريعة يصلوا بغير القرآن يصلوا بالحكمة عطائية. كلام عجيب، كلام كأنه مشكاة واحدة، كان مشكاة القرآن، مشكاة السنة النبوية، مشكاة واحدة، مخرج واحد. ثم قال وتحث على لزوم الطاعة والعبادة لله تبارك وتعالى، وترك ما يصفه سبحانه وتعالى من السيئات والمنكرات، وتحمل على قصر الأمل. كذا هناك أعمال تسخط الله تبارك وتعالى، محل الغضب والعياذ بالله. هناك أعمال هي محل الرضا. أنت تعرف هذا محل الرضا؟ الله أخفى ثلاثة، أخفى وليه بين خلقه. أنت تعرف الولي تاعه بين خلقه. سيدي من القائد قد راح طاليان وحبط في روما، قال روما هذه فيها الأولياء. قال بيجي واحد صنداري ما شاء الله، قال له الشيخ كل فيها صحيح، وحدد في نفسه. إذا قال له الشيخ كلها هذا تعمير اللي كان في فرنسا الله يرحمه رحمة الله، اللي قال لك مرض قلب مسكين وراح فرنسا قال له أعطيني باش نخرج الحديقة. ايش حديقة؟ هو خرج أعطاه مربع خلص ما نخرج سيكون فرون، لو كان فرون كشهور خلص سيكون فرون يمدها، قال أنا كون في البلاد مدها صدقة أهل البلد رجال عندهم. قال لك هو ماشي قاعد هذا شوف واحدة لابسة سروال مزير هذه نعطيها أنا زيارة يشوف واحدة عجوزة بالكاليش هذه هذه يشوف واحد بيبا وداخل واحد حكم مكان يطلع زيارة ماشي ويجي من ولد هذا. قال يجيني واحد قال أنا قاعد وكان هذه هذه تجي كده لا غني السنة شو واحد شو يبغى في إيمان عليها. قال يجي لي واحد مكربط مكستم زيوبر ما شاء الله مفكر فرنسي ما كله. قال له أوني لا فأعطى قسمة لي قال له أوني لا أنا موجودين أنا سبحان الله أخفى هذا من صالح تعرف المصالح بس هذا وأخبر رضوانه بطاعته. لو تعرف الرضوان والله يمكن تجلس هذا لك الرضوان، يمكن هذا الذكر ذكرناه، يمكن هذه الصلاة صلينا، يمكن هذه الصدقة، يمكن هذه الابتسامة، ما تعرف الرضوان. وأخفى سخطه في معصيته، معاصي كثيرة، الزنا معصية، شرب الخمر معصية، تعاطي المخدرات معصية، السرقة معصية، الاختلاس معصية، لكن لا تعرف أين المعصية التي فيها سخط المولى تبارك وتعالى. ثم قال وترك ما يصفه سبحانه وتعالى من السيئات والمنكرات، وتحمل على قصر الأمل والاستعداد للموت، وحسن التزود للمعاد ومحبة لقاء الله تبارك وتعالى، وعلى الزهد في الدنيا والرغبة في الآخرة، وما يشبه ذلك من الأخلاق الشريفة والأعمال الصالحة التي هي شأن أنبياء الله وأوليائه. ثم إذا نظرت إلى ما ألفه أئمة الدين من كتب نافعة لم ترى شيئا منها أجمع لهذه العلوم المذكورة من كتب الإمام حجة الإسلام الغزالي رحمه الله تبارك وتعالى. يقول أنه سيدي عبد الله الحداد غزالي المشرب، وغزالي المشرب يعني ثاني سيدي عبد الله أبي حامد الغزالي، فهو تقريبا اختصارات كتب أبي حامد، فهو يثني عليها ثناء جميلا. قال مثل الإحياء والأربعين الأصل ومنهاج العابدين وبداية الهداية، وهذا يعرفه من تأمله أحسن نظر فيه من أهل الحق والإنصاف وأرباب البصائر في الدين، وما ينكره إلا نبي جاهل. ينكر فضل أبي حامد الغزالي رحمة الله عليه لا ينكره إلا جاهل، نعم إلا جاهل. ولو أو رسمي متجاهل قد غش نفسه
فالله تبارك وتعالى بفضله يلهمنا رشدنا ويعيذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. نسأل الله السداد والرشاد وخير البلاد والعباد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما، ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم احينا ذاكرين وامتنا ذاكرين، واحشرنا تحت يوم القيامة جميع سيد الذاكرين سيدنا محمد وعلى آله